صباح الفل على كل متابعين يوميات عايزه تنام. النهارده جايبه لكم يا جماعه منطقه جديده، منطقه رود الفرج. ده يا جماعه كوبري الساحل رود الفرج، ده تحت الكوبري. المدخل من هنا اهو يا جماعه، في اكبر تجمع لحاجات يميش رمضان والبلح وكل حاجه والمكسرات انتوا عايزينها. هنعمل جوله ونعرف الاسعار وانزل لكم ان شاء الله الصور والفيديوهات. تابعوني. ده اسم المحل ايه اولا؟ عماد. اسم المحل عماد. هو المنطقه دي ده كوبري ايه؟ كوبري الساحل. ده كوبري الساحل اهو يا جماعه اهو. المحل اهو، محل عماد يا جماعه. ماشي. الزبيب بكام بقى؟ عندي عندي الاحمر هنا خالص عندي 45. اللي فوق 60. ده عامل 80. ده عامل 80. يعني في عندك ب 45 وب 80 وب 60 حسب لكل واحد. عامل 100. ماشي. 120. ايراني ب 130. ايراني ب 130 بس يعني احسن من الايراني شويه. ده قلت لي ب 100 وكام؟ 120. تمام. وهو القراصيه؟ القراصيه عامله 200 و 240. حلو. 240 و 300. ماشي. 240 و 300. وعندك اهو في بلح اهو. اسعار البلح ايه بقى؟ البلح بس ماشي. في اللي هو في 60 بقى ب 42 45 50. يعني بتبدأ من 42. تمام. جميله برضه يعني. وبقى القمر الدين ده عندك قمر الدين فراوله كمان. في قمر الدين فراوله ومانجا. وطبعا بتاع المشمش بقى. بكام بقى قمر الدين؟ بيبدأ من كام؟ يعني في مصر يعني 15. يعني في من اول 15 جنيه و25. بقى اللي هو السوري ده بيبقى اعلى حاجه. التاني مثلا من 40 جنيه. في سوري يبدأ من 40 جنيه. حلو. طب والتين بقى؟ 240 و 260. 240 و 260. ده قمر الدين اهو. ماشي. والمكسرات؟ المفروض عندي البندق ب 300. اللوز ماشي. يا احمد اللوز بكام؟ بص عندي اللوز ب 260 280. ده الجامبو شويه. ده الاكبر. ده الاكبر. وعندي اللي جوه ده ب 260. برضه يعني زيه برضه بس يقل عن حاجات بسيطه. عندي البندق ده ب 360. 360. وفي عندك اهو برضو ايه الحاجات اللي بقشرها؟ ده الحصى كله. ده عندي ب 140 كله. 140 اي حاجه. لوز بقى، عين جمل، بندق اهو. ماشي. وعندك اهو كمان ايه كل انواع جوز الهند. دي ب 80. دي نص دسم. في بره بيتباع خالي الدسم لكن دي نص دسم. دي نص دسم ب 80. لا تسلم. 80. دي ب 90. دي كامل الدسم. جوز الهند كامل الدسم. دي السريلانكي ديت ب 110. 110 ده الكيلو. ده الكيلو. والضوافر ديت ب 120. تمام. وهو في السوداني كمان عندكم سوداني. السوداني ده ب 74. ده ب 84. ده برضه 74 و 84. نشوف الكركديه. وعندكم كمان خروب وكركديه وكله. ده ب 160. ماشي. وده 180. ده اللوزه بقى. ده حتى شايفه ورقته اكبر فعلا. بص الورقه عامله ازاي. الورقه لسه زي ما هي. تمام. وده بقى ده تمر اسوان الاصلي. بكام ده؟ بكام الاسوان الاصلي ده؟ ب 140. ده 60 جنيه. 60 جنيه. وخروب اهو. لا ده مش ده الدوم. ده الدوم. معلش ده خروب اهو تحت صح. الدوم دوت ب 160. والدوم الخروب المكشوف. الخروب المكشوف ده ب 60 جنيه. ده المكشوف. كل سنه وانتم طيبين. عايزين نعرف بقى اسعار قمر الدين. بيبدأ من 25 اللفه. وطبعا بقى اسعار اللي فوق لحد ما الواحد عايز. طيب جوز الهند؟ جوز الهند بيبدأ اللي هو الكيس 20. بيبدأ من 20 الكيس. والزبيب من 20. مش هي 70 الكيس. بالكيس ده قد ايه؟ ربع كيلو. والقراصيه 70 برضه. والمكسرات 120. والربع؟ ربع كيلو. واللوز 110.
110. تمام. قلت لك عليه. تمام. طب والبلح بقى اسعاره من كام لكام؟ البلح بيبدا من 20. البلح بيبدا من 20 الكيلو. عم مصطفى هات 50. صور كده. البلح بيبدأ من 10 جنيه لحد 40 جنيه. 10 جنيه لحد 50 حسب بقى الجودة بتاعته البلح يا جماعة من 10 ل 50 جنيه. هو الكيس ده بيبقى قد ايه؟ نص كيلو؟ داخله يا جماعه احط الفلوس وانا الشده بقى اطلع كله فوق انا اطلع كله فوق عندك فوق ولا ما عندكش فوق يبقى بس طب وده دي التورت خلي لي الميزان التاني مش تورت ده مش تورت ما علوش تورت ليه ما اللي علوش تورت ليه اللي علوش تورت ليه ما عملوش ترك ليه؟ حطيت الفيشه؟ ما حطيتها مش دي الفيشه بتاعتي. في رود الفرج ده صبحي كابر يا جماعة. الناحية التانية الفرشة اهو بتاعت البلح. تمام. اسم الفرشة ايه؟ اسم الفرشه او المكان تحت كوبري الساحل. ماشي. ما تنزل من كل عبد. او ما تنزل من كوبري تلاقيهم. طيب قول لي بقى. اسمك عالم البحار. ايوه اهو اسماك عالم البحار اهم، وهم قدامه يا جماعه الناحيه الثانيه على طول تحت الكوبري. قول لي بقى اسعار البلح والفرق بينهم. البلح بيبدا من 10 جنيه. اه وانت بقى لغايه 30 و40 كده. طيب ايه الفرق بقى؟ يعني قول لي كده ايه الفرق بين البلح؟ كل ما نحاول يا نور. يعني مثلا اللي ب 10 انهي؟ ايه؟ اللي ب 10. اللي ب 10 ده الناحيه الثانيه. الناحيه الثانيه هنا؟ لا. يعني حاجه زي كده ب 10 جنيه. كل ما البلحه بقى تكبر او يعني تبقى جودتها اعلى سعرها يزيد. صح؟ بس الاسعار غير السنه اللي فاتت كتير قوي. طب قول لي كده يعني عرفني حاجات من اللي عندك انواع البلح. ده سكوتي. ده اسمه ستوته؟ سكوتي. ستوتي. دي برطموده. ده بكام؟ ايه؟ ده بكام؟ ده ب 17 ودي ب 20 ودي ب 15. ده ب 20 ودي ب 15. ده 15. وايه الاعلى بقى؟ الاعلى اللي هو ب 30 و40 و50 فين؟ حاجه زي كده ب 30 ايه؟ بس بواخر. حاجه عاليه يعني. وال 40 بقى فين؟ ال 40 لسه ما جاش. لا لسه ما جاش. بس ده اعلى حاجه اللي هو ب 30 جنيه ده. هم دول كانوا شويه عاليين عندنا، ما فاضلش منهم غير شويه صغيرين. دلوقتي كلهم بقى ايه اخروا معانا 18 جنيه بس. اخروا 18 جنيه بس. تمام. احنا كنا بنصور اسعار البلح والحاجات المتاحه، يعني عندك انواع البلح وكده. انا عندي كل انواع البلح. بس اخر البلح ده يعني عندي الجردل ولا ممكن اخر البلح ده؟ عندي الجردل طيب. اخر البلح ده كله. ده 18 جنيه بس. لا الاسعار قطاعي ب 21 ب 22. انا ماشي الدنيا. المهم ان انا ما ماشيش حد يعني ايه مكسب جنيه كيلو او 2 جنيه احسن ما يقعد ويترفع. ايوه طبعا صح. عشان ده قتيل معاه. لو سبته هيعفن. صح. قول لي معاك يا اخي ما قصدي يا حبيبي.